الحمد لله رب العالمين. أعز الإسلام والمسلمين ودمر الكافرين والمشركين، والصلاة والسلام على رسوله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه غر المحجلين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، اعلموا أن الدين عند الله الإسلام، فالإسلام دين أمن وسلام، الإسلام دين أخوة ودعوة، الإسلام دين محاسن ومكارم، فإن المسلم يعيش في هذه الدنيا بعقيدته التوحيد والرسالة. أخبر سبحانه وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. نعم، نشاهد في كل زمان أن أعداء الإسلام والمسلمين لا يزالون يظلمون، يحسدون، يفسدون، يعاندون، فكأنهم قد ملأوا الأرض فسادا وملأوها ظلما وعدوانا وحسدا وطغيانا إثما وعصيانا، والله المستعان وإليه المشتكى والمفزع. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: لو لم يبق من الدنيا إلا يوم ليبعث الله رجلا منا يملكها عدلا كما ملكت التوراة. أمة الإسلام والقرآن، أخبر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث طويل عن أشراط الساعة، منها بيت المقدس وهو المسجد الأقصى في فلسطين. عباد الله، بيت المقدس معبد الأنبياء والمرسلين ومدفنهم أرض الشهداء والصالحين. بيت المقدس مقر الأنبياء ومهبط الملائكة، وهو أرض مقدسة مباركة. بيت المقدس أما فيه النبي صلى الله عليه وسلم جميع الأنبياء والمرسلين، فصلوات الله وسلامه عليه أجمعين. بيت المقدس مسعد للمعراج. بيت المقدس وضع في الأرض بعد المسجد الحرام بعد 400 سنة. بيت المقدس أحد المساجد الثلاث التي تشد إليها الرحال. نعم أيها المسلمون، روى الإمام أحمد أن الدجال يطوف الأرض إلا 4 مساجد: مسجد المدينة ومكة، ومسجد الأقصى والطور، والصلاة فيها مضاعفة. نعم، فلسطين عربية من بعدها إلى نهرها ومن شمالها إلى جنوبها. فعن ميمونة مولاة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها قالت: يا نبي الله، أفتنا في بيت المقدس. قال صلى الله عليه وسلم: أرض المحشر والمنشر، ايتوه وصلوا فيه، فإن صلاة فيه ب1000 صلاة. اللهم انصر إخواننا المظلومين المستضعفين في فلسطين، وانصر عبادك المظلومين في كل مكان وحين. اللهم حل المسجد الأقصى من الغاصبين الظالمين. اللهم عليك بالظالمين والمفسدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أرنا والمسلمين عجائب قدرتك في أرض فلسطين. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي أمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأفضلهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابه لا تتخذوهم غرضا من بعده، فمن أحبهم فبحبه أحبهم، ومن أبغضهم فببغض أبغضهم. وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام العادل بالقوة القاهرة والسلطة الظاهرة على الكفرة الباقية، واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأغلى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر.